يكون في علم الجميع ان المقابلة ما كنتش دايرة في ال programme ديالي، يعني جات على غفله، ويعني كنت موجد غير ثلاثة الجولات. هذاك الشيء بان عليا فوق ال ring، يعني ما قدرتش نكمل خمسة الجولات كيف ما مولف كنديرها، حيت ما كنتش كنعيا فيها. يعني كانت préparation ديال ثلاثة الجولات ماشي هي ديال خمسة الجولات، ولكن الحمد لله واحد شوية ديال الخبرة متواضعة قدرت نسير المقابلة كاملة والجولات كاملين، والحمد لله هذا هو الفوز الاول في المغرب. كندير جميع المغاربه، وكنتمنى التوفيق للدراري اللي لاعبين معايا. يعني هذوك ما تنساوش ان الدراري جداد في هذا الدوري هذا ديال World Series، يعني انا خصنا نعطيهم فرصة ونعولوا عليهم ان شاء الله مزيان، حيت ما كاينش غير الربيعي، كاين بزاف ديال الدراري اللي عندهم سميات كبار، وان شاء الله غيديروا شي نتيجة اللي احسن من ديال الربيعي. ماشي قضية condition physique، يعني انا كنت كنتريني غير على ثلاث الجولات، يعني عندي القلب ديال ثلاث جولات، نتريني على ثلاث جولات، نخدم بواحد ال rythme اللي طالع، حيت كنولي كنخدم rapide، ما نخدمش ب la force بزاف، يعني غيبان الفرق الا لعبت خمسة جولات. وان شاء الله يعني هذه غير محطه، يعني هذا اول combat، اخر combat انا غنلعبها في World Series. يعني الهم ديالي الوحيد اللي خاص بنادم يتسناني عليه ويتسنى النتيجة ديالي، العاب اولمبيه ان شاء الله. ما نقدرش نقول لك انا نقدر نلعب، حيت لعبت الماتشات كاملين ان شاء الله وربحتهم كاملين نقدر نتعزل من افضل الملاكمين، ولكن انا ما عرفتش واش غنلعبهم كاملين ولا لا، يعني غيبقى اختيار ديال المدربين ديالي والمدير التقني. السيدات راه غادي على الساق وقادم قادم كيف كنقولوا، قدم موثقه، ما تشديش عليا. يعني العام اللي فات كانت اول تجربه وكنا مترينين مزيان، يعني 3 شهور ولا 4 شهور حنا كنوجدوا غير ال World Series، ودابا حنا كنوجدوا ثلاثة rounds، كنجوج خمسة الجولات، وان شاء الله غنقول الكلمات ديالنا في ثلاث جولات. يعني خمسة جولات يعني كتكون غير مرة في السنه، وان شاء الله غتكون فرقه جديدة اللي غتلعب World Series وغتشرفنا كيف ما شرفت l'équipe الاولى ديال المغرب ان شاء الله.